الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نحييكم إخوة الإيمان في كل مكان، من هنا من صعيد عرفات الطاهر. من هنا أيها الأحبة شع نور الإيمان. من هنا وفي أرجاء المشاعر المقدسة من صعيد عرفات الطاهر المبارك، وعبر شاشات تلفزيون المملكة العربية السعودية،